السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم بنمثلكم بتوكابوكا، بس راح أعطيكم جولة بالبيت. طبعا بكرة راح أعطيكم باللون الأصفر. يلا نبدأ. طبعا هنا الحمام وأكلكم. هنا المغسلة، هنا فرشاة أنا صنعتها، ما جبتها من هنا. أنا صنعتها. طبعا هنا مختارة عصير. طبعا يكون في أصفر أخيرا عشان بكرة راح أصور لكم باللون الأصفر. طبعا هنا المطبخ، هنا الصالة وغرفة الجلوس. وطبعا بروح أجيبهم لو سمحتوا معلش. هذه الأم معاها البيبي، طبعا عشان كذا حطيت بنت بجيب البنت هذه. يلا جبتها. طبعا راح أعرفكم على اسمها. هذه اسمها لولو. هذه اللي أنا قاعدة أحركها اسمها لولو. والبنت الصغيرة هذه اسمها لولي. وهذه والأم اسمها سارة والأب اسمه يوسف. يلا خلينا نبدأ. يلا أخيرا رجعنا البيت، لأن صنعت أشياء من هنا كثيرة. هذه حطيتها هنا، صنعت وردة كل شيء الحمد لله. خلنا نتفرج على اللي بعده. أيوة خلنا نخلص. الله اسمعي، بروح باكل. تبون شيء؟ ايوه نبي شيء. وشو جيب لنا اكل، ما عندنا. طيب بجيب الاكل وارجع لكم. طبعا انا جبت الثلاجة عشان يوم نروح بس يلا خلنا نبدأ. يلا طيب يلا خلنا بروح اجيب الاكل وارجع لكم. عشان طبعا احنا كيف شلونكم. انا بجيب شيء، ما الاكل بجيب شيء. توني اتذكر هذه. انا بجيب هذه. الله ايش رايك نجيب هذه عن ذات البنت اسمها لولو. لا شو نحط. ايوه نبي هذه. ايش رايكم بهذه؟ لحظة نجيبها. ايش رايكم بهذه؟ ايوه طبعا هم 4 أقصد، عشان لازم نجيب البيبي. يلا هذا طبعا للبيبي. هذه لولو البيبي دي اسمها. كمان نجيب اسمها نشوف. تبي اتذكر نشوف ما الأكل راح نطلعها برا. طبعا هنا كالعادة نجيب فشار. خلاط. طبعا هذا ما نحتاجه. وش رجعنا عند الحمام ويكفيكم. هنا نحط كمان شش على ذوق بنتي. قلت على ذوق لولو. أنا قلت بنتي. ايش رايكم ما نحتاج فشار؟ ايش رايكم ولا ما نحتاج؟ نشيله بس ورد كل. نبي نجيب هذا.
بنروح نجيب هذا مؤكد، نجيب سهم. ايش ذا؟ لحظة، ايش هذا؟ اتوقع سكرين. لا ما نحتاج. بسم الله في صاحب ايوه جينا عند هذولي. جينا طبعا عندها. يلا نجيب هذه طبعا نحطها هنا. ما نجيب القدر يمكن نحتاجه ما تدرون. نجيب هذا الصحن، نجيب هذا الصحن نحط هنا. ايش هذا؟ هذا نحتاجه. وين ما قلت حطه عند الحمام. هذا نحتاجه طبعا. ما نجيب ايش سكينات وملاعق مدري ايش. طبعا نجيب ذا. راح نجيب هذا. كأنه كأنه نوظف، كأنه بالغسيل. سوينا هذا الشاكة. سوينا هذا السكينة. سوينا هذه أشياء كثيرة. أشياء محمد الصحن. نجيب هذا الصحن. نجيب خمسة. نجيب 4 عشان هم 4. لحظة، وين؟ هذا 1. نجيب 2 3. بقي 4. 4 للبيبي. طبعا يلا بروح اجيب الاكل وارجع لكم. بجيب الاكل وارجع لكم. بقسم يلا بس بجيب الاكل وارجع لكم. طيب كأننا مع ذاك. خذي هذا حطي السلادة بسرعة. تكسر يمينا. خذي بسرعة. طيب هات. بنودي الأكل ونرجع لكم. شوفي الرغاف كلها. طيب خلاص نشوف. Oh my goodness. وين راحته؟ يلا بس خلنا نروح. لا يلا خلنا نجلس هنا. خلنا نجلس. بحطكم وارجع لكم. اوكي خلنا نقفل الباب. خلنا نروح اتفرج معاه. لا هذه ما تشتغل. ما بليز تكفين. اوكي برجعها واجيب واحدة جديدة وارجع لكم. طبعا جيت. طبعا عفوا بروح اتوضى واصلي وارجع لكم.